ليش انت اللي جبتني وورطتني؟ وقاقا عود يا محتل، قاقا عود يا محتل، انا تورطت ويا اهل العمارة، ولد الملح ذول سيوف بكارة. انا تورطت ويا اهل العمارة، ولد الملح ذول سيوف بكارة. لعبة وجولة بينا بدقات الغارة، لعبة وجولة بينا دقة الغارة. بعد ما تسمع الهاي وداعا باي باي باي، بعد ما تسمع الهاي وداعا باي باي باي. في دخل العراق وضيعتني، في دخل العراق وضيعتني. اخو يا باشا انت اللي جبتني وورطتني، في دخل العراق وضيعتني. كلهم صاحب القوقو قوقو، ما ترجع بعد نانو نانو. كلهم صاحب القوقو، ما ترجع بعد نانو نانو. يا باشا انت اللي جبتني وورطتني. المنتج المنفذ لهذا العمل مصطفى الأسدي. مصطفى الأسدي. يا أوباما نصحتك لا تجيهم، أنا تورطت قبلك بديهم. يا أوباما نصحتك لا تجيهم، أنا تورطت قبلك بديهم. أهل البصرة ما تقدر عليهم، أهل البصرة ما تقدر.